على فين العزم ان شاء الله؟ وده من امتى؟ ده الهلس طلع له حس وجاي يعلم عليك يا معلم. اوعى عاد الكتامين ينسيك انا مين. ما اصل الفار لما يسطل يفكر نفسه اسد احسن من الاسد اللي اسنانه وقعت وبهتم. النهارده يوم الحساب يا بابا ولازم حسابنا يخلص، وانت حسابك تقيل قوي يا بابا. اوعى تفكر ان انت وشويه الهلافيت اللي معاك دول هتخلصوه. مش لوحده يا بابلو، عطيه جمايل يا رب. اه ما انت الدلدول بتاعه. انا ارجل منك يا بابلو، بس المره اللي فاتت لما حطيت عليا كنت واقف بطولي، واديك اهو واقف بطولك، وانا هعرفك مقامك على كل اللي عملته معايا. وده كيمو انت يا ولد، انت لسه هتمشي مع المدعو ده تاني؟ ما تسكت امك يا كيمو. ايه يا اما ما تفورهاش، انت اللي جابك جيت عشان ما تعكهاش على دماغنا تاني يا كيمو. عك يا ونيلي تريحي، مش ده بابلو اللي راعب المنطقه؟ بابلو العاون اهو، اخليك تسف في تراب المنطقه كلها وعرفك مقامك. ما تنساش بسببك تعيش يا كيمو، علشان خاطر امك يا حبيبي. صعبانيات بقى يا عم. يا عم كيمو ما تسكت امك بقى، هي هتقعد تقري كتير ولا ايه؟ مش قادر احارب. زتونة اللي اتطرد منها راجع تاني وياخد حلقه وبايده. ايه الكلام اللي انت بتقوله ده؟ انت فاكرها سايبه؟ بقول لك ايه يا ست الكل؟ ده ولا مكانك ولا مقامك، بس لو جيتي معاه هيتحط عليكي وهتتداسي. جرى يا واد يا زتونة، هو انت يعني عشان فاكر ان بابلو متصاب خلاص بقى لوحده؟ لا يا حبيبي، رجالته كلهم جايين ورانا. لا بجد، مسكتك يا ست زناد، وانا ما بضربش حريم، بس لو حكمت ما اضرب. بقول لك ايه يا بابلو؟ لم حريمك ومشيها، ودي جدعانة من زتونة. خد امك واتجه. انا مش هسيبك يا بابا. ولا انا كمان هسيبك يا بابا. اما بقول لك مش هسيبك. خلص اخدت تعدي وعلم يا زتونة يا ابني. عيب عيب، احنا ولاد حارة واحدة. كمل يا حسن، سمعني صوتك، عايز اعرف انتوا فين. اسكتي يا اما، اسكتي يا اما، بص ايدك بلاش قلة قيمة. ايه اللي معطلك يا؟ لا لوحدي لوحدي يا بابلو. نعم يا